اوه معي 4 دراهم، خليني اشتري فيهم قبل ما اطلع على البيت. خليني اشرب الماجي. طيب بس حد. والله ما بيجي. أنا هذا لازم خطط خطة مشان أعرف أخذه وأخطفه للولد. هذا لحاله ما في حدا معه من أهله، لازم أخذه هلا أنا أضحك عليه وأخطفه. شو بهذا الزلمة عم يدور، شكله غريب والله، شكله بخوف، عم يدور كتير وعم بيقرب حوالي، والله خايف منه. مرحبا عمو، كيفك حبيبي؟ شو أخبارك؟ شو اسمك أنت يا حلو؟ عم تحكي معي؟ ايه انا اسمي ميار. أو حلو اسمك حبيبي. بتحب السيارات أنت؟ عندي سيارة حلوة كتير. بتحب أنت سيارات السباق؟ ايه انا كتير بحب سيارات السباق. جد بتحب السيارات عمو؟ أنا عندي سيارة سباق حاطة بال parking، تعال قوم قوم معي يعني ما بنطول، بس شو فورو. لا عمو ما بقدر طول انا على اهلي، بعدين امي بتخاف علي. لا عمو لا، دقيقتين ليك هون على ال parking، هون قريبة كثير، بفرجيك اياها وبتروح. يلا قوم حبيبي. متأكد عمو يعني ما متطول؟ ايه اكيد يعني. عمو حبيبي بسرعة بنروح وبنرجع، ما حنطول. يلا تعال حبيبي، تعال السيارة هون قريبة ما تخاف، يلا تعال. ليك عمو السيارة، هي هي عمو السيارة، تعال بديك كثير اياها. حلوة. لا لا هلا هلا انا بطول على ما البيت. بتطول حبيبي، تعال. لا لا ما بدي. تعال حبيبي تعال. لا ما بدي. تعال ليك حلوة، تعال السيارة، تعال تعال حبيبي تعال. لا لا ما بدي. شوف جوا حلوة. شوف. wow. حلوة صح؟ ايه كثير. يلا تسوقها من جوا. لا لا ما بدي. لا لا تسوقها. لا. ساعدوني ساعدوني. عمو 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 ماما. بابا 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 بابا. طبعا نصيحة مني يا جماعة انه ما حدا يسمع اي كلام حدا غريب، وهذا كان تمثيلي، والموقف هذا مألوف حرفيا بالحقيقة صاير معي، بس نصه ايه ونصه لا، انا ما طلعت معه. وانتبهوا ما تروحوا لحالكم، دائما تكونوا مع اولياء اموركم، هذا اول شيء. وبس هذا كان الفيديو، لا تنسوا ال like والاشتراك بقناتي. يلا قبل لا تنهي الفيديو ميار حبيبي، مثل ما قلت ميار هذا الفيديو نصه حقيقة صار مع ميار والزلمة ما عرفنا من هو، حاول يقول له تعال اطلع شوف سيارتي، سيارتي سباق، فنحن حبينا نصور هذا المقطع مشان نوعيكم اكثر. هو نص الفيديو حقيقة، بس ميار طلع ذكي وواعي وما راح مع الزلمة، بس نحن حبينا نوعيكم. هون شو بنقول لهم ابو منير؟ بس لا تنسوا الاشتراك وال like. بس ومع سلامة.